السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معلش انا بقالي كام يوم ما بنزلش فيديوهات. النهارده هوريكم فك طبلة الباب بتاع المنزل، وتصليحها عشان الرفاص بتاعها ماهوش شغال، او الرفاص فصل بتاع بنتي. فطبعا هفك لكم دلوقتي القلب واطلعه اهوت، وبعد كده فك الطبلة واطلعها واوري حضراتكم طبعا كان فيها ايه، وهنعمله بإذن الله. بدل ما اوديها طبعا لأي حد وكده هتلاقي فيها حاجة هايفة أو حاجة يعني ملهاش أي لازمة. بإذن الله هنعملها وأوريها لكم. أنا بفك طبعا زي ما انتم شايفين الطبلة بتاعت البابيات من الباب. فكيت القلب الأول، طبعا هو المسمار بتاع القلب لوحده ومسمارين بتوع الطبلة، وبعمل لها زنقة من جوه عشان خاطر انطر الطبلة بتاعت الباب. طبعا هي بنتي كانت جاية بتفتح الباب بتاعها، فلقيت الباب يفتح من تحت بس ما يفتحش من الرفاص، يفتح الكالون وما يفتحش الرفاص. وطبعا عملنا مشكلة، يعني نططنا العيال وعملنا فيلم عشان الموضوع ده. طبعا زي ما انتم شايفين كده بفك الغطا بتاع الطبلة. 3 مسامير بس هما. طبعا قبل ما فكت الطبلة كنت فكيت قبل ما افك الطبلة خالص فكيت الأكرة نفسها الأول. دي طبعا بعمل بقى شيشنا على كانت الوردة دي باين عليها، الوردة دي كانت رايحة بعيد عن الشنكل اللي هو بيشد الرفاص. طبعا هو الشغل كله على الرفاص بس يعني. طبعا انا عدلت اليد اللي هي الدراع اللي هي بتزق الرفاص، فبرضه هجرب كده الاول وبعد كده ايه ارجع تاني اقفله. مش عايز يعني اقفله لما اخلص خالص يعني. لسه معلق. طبعا شديت السوسة دي شوية عشان خاطر ترجع الرفاص وتشغله. طبعا اي حد يكون بيصلح اي حاجة لازم يصورها فيديو قبل ما يفكها، عشان يعني لو حاجة وقعت او ريشة وقعت او اي حاجة تقع، فمن المفروض ارجع الفيديو اشغله اعرف هي وقعت منين بالظبط. طبعا في وردتين في النص زي ما انتم شايفين في الريشة دي كده، لازم يبقى مقبسة في الوردتين عشان وانا بزق الريشة بالرفاص تروح جاية داخلة لجوه. الوردتين زي ما انتم شايفين هم اللي هم قبل الريشة، اللي هم بيرجعوا السوستة وبيشغلوها. دي أهم شيء، الحتة اللي أنا ماسكها دي أهم شيء في الموضوع يعني. دي الوردة شمال ووردة يمين. طبعا برضو مش هقفله إلا لما أجرب تاني مرة واتنين وتلاتة قبل ما أقفل الطبق. زي ما انتم شايفين اشتغلت الحمد لله. هي بس الريشة اللي كانت مش مقابسة على الوردتين بتوعها،
وعملتها بإذن الله الحمد لله. تحت وفوق شغالين اهمت. مش عارف. كده اركب طبعا، انا جربتها بره وهركب دلوقتي في الباب. الظهر المفك طبعا بدقها كده، وبرضه قبل ما اربط اي حاجة لازم اجربها مرة واتنين وتلاتة عشان يبقوا مطمنين. كده برضه لسه فيها تعليقة. اشتغلت اهي الحمد لله. كده المسمار دوت بتاع القلب نفسه، عشان خاطر طبعا بيمسكوا عشان ما يخشش شمال ولا يمين. وطبعا حاجة بسيطة جدا، وبيبقى فيها حاجة هايفة جدا مفيهاش يعني مشكلة. وممكن نرميه نجيب واحد مكانه جديد، يا اما بنوديه يتصلح وكده. فطبعا هو كل واحد طبعا بياخد رزقه، بس انا بحب اعمل كل شغل بيتي او بيت عيالي بنفسي يعني. فالحمد لله ربنا كرمنا واشتغل وبقى تمام. كده طبعا ربطته، وهجربه برضو تاني بعد الرباط عشان ممكن برضو يكون في مسمار زانق شمال او زانق يمين زي ما حضراتكم شايفين كده. كده الأكرة نفسها اللي أنا قلت لكم عليها في الأول المفروض دي بتتفك برضو قبل ما أفك الطبلة بتاعت الباب. طبعا الموضوع كله ما خدش بتاع 10 دقايق برضو. عملته وأنا واقف، ما قعدتش ولا حاجة يعني، عملت الحاجة دي كلها وأنا واقف. وكده الأكرة برضو اشتغلت، والمفتاح برضو هنجربه نشوفه برضو شغال ولا تاني. الحمد لله تمام واشتغل. وأشكر حضراتكم والسلام عليكم.